بيان دونك شوفوا معايا مزيان. بالنسبه للبرهان ديال الوحده الاولى سهله بيان سور، ديال التبادليه سهله اوكي. ديال هنا التوزيعيه اولا بيان سور ديال التجميعيه حتى هي سهله، حيت بيان سور حسبنا البي جي سي دي ديال هادي ومن بعد عاد حسبناه مع هذا. دونك بيان سور راه هي هادي من بعد هادي، يعني ماشي شي حاجه صعيبه. يعني غير بي جي سي دي راه ضروري غتشوف اكبر قاسم مشترك تو سامبلومون، يعني ديال هنا ولا ديال هنا ماشي مشكل بالترتيب. يعني اللي بديتي به الاول ماشي مشكل، حيت يعني هو مجرد عدد. يعني هاد الاولى والثانيه ساهلين. بالنسبه بيان سور هاد الثالثه، دونك الثالثه ديال دي يقسم ا دي يقسم ب فإن دي يقسم دلتا، دونك حتى هي ساهله حسب التعريف، حيت قلت لكم اكبر بيان سور بيان سور اكبر قاسم مشترك اللي هو دلتا اوكي. ها هو يعني اي واحد لقيتي كيقسم ليا ا و بي في نفس الوقت راه غتلقى بان دي يقسم دلتا. شافقين بيان. دونك راه هي هادي بيان سور، هي اللي كتبت لكم لتحت، هي هادي، راه هادي هي هادي، غير هنا درت دلتا راه هو هذا، هنا درت لكم الكونس. ودائما قلت لكم هاد البي جي سي دي اكبر من القيمه المطلقه ديال دي، يعني الا كانت دي كيقسم ا و بي في نفس الوقت. يعني هذه الثالثه سهله، الرابعه كذلك سهله حسب التعريف. بي جي سي دي ديال ا و بي يساوي القيمه المطلقه ديال ا، يعني بسيطه وسهله، باسكو يعني فاش كنقول لك ا يقسم بي يعني بي كتكتب على الشكل التالي، يعني بي كتكتب على الشكل افيكا. يعني البي جي سي دي ديال ا و بي راه هو البي جي سي دي ديالاش ديال بيان سور ا هو هذا نخليه، و بي قلت لكم هو افيكا. وبيان سور افيكا راه مضاعف ديال ا تو سامبلومون، يعني الا كان مضاعف يعني راه ا كيقسم ا وكيقسم افيكا، يعني تو سامبلومون غتلقى هو القيمه المطلقه ديال ا، حيت قلت لكم بيان سور دائما خص يكون موجد. بيان هذه بالنسبه سهله. خامسا وي هذه فريمون اللي حتى هي سهله من نديروها ماشي مشكل. دونك البرهان، برهان غير كنعطي لكم يعني في التمارين لو حلتو كديروا يعني نفس البرهان ديال هادشي تو سامبلومون، يعني راه نفس البرهان. الا فهمتو راه كتفهموا التمارين اوكي. بيان دونك بيان سور شوف معايا، دلتا كيقسم ا دلتا كيقسم بي يعني هو البي جي سي دي. بيان سور قلت لكم بان سيتادير ا كيساوي ك دلتا، بي يساوي ك بريم دلتا حسب التعريف هادشي. دونك خصني نبين هادي اوكي. دونك باش نبين هادي غنبينها بالخلف. بالخلف يعني لابسيون، يعني غنفترض العكس ونبين سي تناقض، يعني كونتراديكسيون. بيان دونك نفترض ان البي جي سي دي ديال ك و ك بريم كيساوي مثلا دي، وهاد دي غناخدو اكبر قطعا من واحد، حيت بيان سور بي جي سي دي دائما موجب، يعني ينتمي الى ان ايطوال، يعني اكبر أو يساوي واحد. دونك انا هاد دي غناخدو بيان سور هنايا ينتمي الى ان ايطوال دائما، ولكن خصو يكون اكبر من قطعا من واحد، يعني بمعنى انه خصو يخالف واحد تو سامبلومون. يعني شنو بغيت نقول لكم هنا، نفترضوا بان دي يخالف واحد. اذا كان يخالف واحد اذا يعني يخالف واحد، يعني دي كيقسم ك والدي كيقسم ك بريم. يعني كنستلزم ان يوجد واحد مثلا بي ينتمي الى الزد، بحيث ان بيان سور هاد الكا كتكتب على شكل بي في دي. وبيان سور نفس القضيه هنا، يوجد واحد بي بريم كينتمي للزد، بحيث ان ك بريم كيساوي بي بريم في دي. دونك الا كان بيان سور عندنا هاد الشيء، دونك شنو قلت لكم هنا، ا كيساوي كاف دلتا، وبيان سور بي كيساوي ك بريم دلتا. متفقين بيان. دونك شنو كيستلزم ليا بيان سور، دونك بيان سور شنو قلت لكم، هاد كا شنو كيساوي، غنعوضو بهاد القيمه، يعني ا كيساوي بي في دي وغنضربو في دلتا، و بي كيساوي هاد كا بريم لقيتو هو بي بريم في دي، يعني بي بريم في دي في دلتا. دونك يعني شنو كيبان لكم، لاحظوا معايا مزيان، هنا كيبان لكم واحد العدد مشترك اللي هو هذا، هو دي في دلتا. متفقين. دونك بما ان شوف معايا، بما ان اور بيان سور دي دلتا راه كيقسم ليا بيان سور دلتا، اولا العكس دلتا كيقسم ليا دي في دلتا، حيت بيان سور خديت هاد دي خصو يخالف واحد. دونك العكس دلتا كيقسم ليا دي دلتا، ومنه فإن بي جي سي دي ديال ديال ا و بي ماشي هو دلتا، مي هو دي دلتا. ولكن انا قلت لكم لا، قلت لكم بان بي جي سي دي هو
فين هي؟ هو هذا هو دلتا. دونك حنا لقينا هو دي دلتا، يعني ما بقاش هاد دلتا هو بليغون هو الكبير، هو اكبر قاسم مشترك. نو ما بقاش هو اكبر قاسم مشترك، مي ولا دي دلتا هو اكبر قاسم مشترك. دونك يعني شنو كيستلزم لي هادشي؟ يعني كيستلزمني بان دي، دونك هادشي كيستلزم ان دي خاصو يساوي واحد، سينو راه هادشي اللي اخترت انا في الاول خطا. اوكي بيان، وبالتالي فان هادي تناقض، يعني تناقض، يعني هادشي اللي اخترت في الاول خطا. اوكي خطا، دونك خاطئ يعني كونتراديكتيف يعني تناقض، وبالتالي دي كيساوي واحد. متفقين؟ حيت افترض دي يخالف الواحد ولقيتو كيساوي واحد، دونك يعني هاداك السي تناقض، يعني بالتالي خصني دير نلقاه واحد. بيان، بالنسبه للاخيره هادي بيان سور حتى هي سهله، حيت بيان سور الا كانت دي يقسم ا دي يقسم بي، نعاود لكم. دونك دي يقسم فين دي يقسم ا، يعني ا كتكتب على شكل ك في دي، و دي يقسم بي، يعني بي كتكتب على شكل ك بريم في دي. متفقين؟ وبيان سور شنو قلت لكم بي زي ديال هذا وهذا. بيان سور يعني هذا كيعني ان ا لا قسمتو على دي غيعطيني ك، وبيان سور بي لا قسمتو على ك بريم اولا بيان سور على دي باردون على دي غيعطيني ك بريم. هادي نجيبو للطرف الاخر يعني مقسوم غيعطيني ك بريم. بيان، دونك البي جي سي دي بيان سور ديال هادو شنو هو؟ دونك البي جي سي دي ديال هذا وهذا هو البي جي سي ديال ك و ك بريم. وبيان سور بي جي سي ديال ك و ك بريم في رايكم شنو خاصو يساوي؟ لا لاحظتوا معايا مزيان شنو قلنا؟ دي كيقسم ليا البي جي سي دي، دونك دي كيقسم ليا البي جي سي دي. شوف معايا، دي يقسم البي جي سي دي ديال او بي، دونك يعني ان البي جي سي دي ديال او بي كتكتب على شكل دي في مثلا في شي رقم مثلا في ار مثلا. متفقين؟ في ار. دونك لاحظوا معايا بي جي بيان سور قيمه مطلقه ما تنساوهاش، قيمه مطلقه حيت بيان سور خصو يكون داكشي موجب. اوكي بيان، دونك دي كيقسم لي هداكشي، دونك بيان سور كا بريم. دونك صاي، دونك يعني راه بانت، دونك يعني الا كانت هادشي، دونك يعني البي جي سي دي ديال كا بريم مباشره هو البي جي سي دي ديال ا بي مقسومه على دي، حيت بيان سور راه هو ار، حيت هذا هو ار وهذا بيان سور راه هو البي جي سي دي ديال او بي. متفقين ولا لا؟ هادشي راه فريمون يعني ساهل، مقسوم على دي. كنتمنى تكون تبانت لكم مزيان، يعني راه هادشي اللي عطاها لينا دي وقسم بي جي سي دي. دونك يعني غنوجدوا واحد الار، حيت يعني بي جي سي كيساوي القيمه المطلقه ديال دي في القيمه المطلقه ديال ار. متفقين؟ بيان سور هاد بي جي ديال كا وكا بريم راه هو ار، سينو راه هادشي ما يمكنش، مستحيل. متفقين؟ لما كانت ار دونك راه امبوسيبل. متفقين؟ حيت بيان سور حيت هاد كا وكا بريم بيان سور راه هما بيان سور ا سور دي و بي سور دي. اوكي بيان، دونك هذا بيان سور هو البرهان. دونك دابا السؤال اللي غنطرحو كيفاش يمكن لينا بيان سور نحسبوا البي جي سي دي اولا القاسم المشترك الاكبر. دونك هذا هو السؤال المطروح. عندنا جوج طرق، دونك غنتعرفوا على الطريقه الاولى بخوارزميه اقليدس، والطريقه الثانيه اللي غنتعرفوا عليها من بعد اللي بيان سور التفكيك الى جداء عوامل اوليه. دونك بيان سور غنعرفوا شنو هما الاعداد الاوليه اكسيتيرا، عاد من بعد نتعرفوا على الطريقه. بيان، دونك نتمنى تكونوا فهمتوا معايا لحد الان. مي قبل بيان سور هنا ما كاين لاش نعطيكم شي مثال، حيت فريمون هادو غير خاصيات تعقلوا ليهم يعني بساط. دونك نعطيكم خوارزميه اقليدس ومن بعد نخدموا شي مثال في خوارزميه اقليدس باش نحسبوا بي جي سي دي اولا قاسم مشترك اكبر ديال العددين. اوكي